السلام عليكم. اليوم كما كتلاحظوا معنا غتحاولوا تشاركوا معنا طريقة التصاق الأحجار مع أحد المستفيدات من البداية إلى النهاية. البنات، يلا البنات، حاولوا تشاركوا معنا. غنجي تاني هنايا، هاد ال point الثالث هي 16، ياك؟ غنبقى غادا هنا، point الرابع هي 24، كذلك point الخامس هي 32، ونبقى غادا الى اخر المطاف. هنا نفس الطريقة تاني، من هنا لهنا غنشوف المسافة اللي عندي من هنا لهنا. عندي من هنا عندي 1 سنتيم، غتجيني هنا، ياك؟ اذا ملي غادي تجيني هنا، غادي نحاول تاني نعبر من هذا الجانب 1 سنتيم، غتجيني مقابله مع هذه، ها هي هنا. هنا ثاني غنجي بحال هكا، كما خدمت لك انا دابا هنا، غتخدمي حتى لاخر الثوب 1 سنتيم. نبقى غاده ثاني بنفس الطريقه، كنبقى مستمره، 24، ونفس الطريقة عندي هنا 32 الى اخر الثوب كامل. اذا هنا كناخذوا هذا النوع هذه ديال اللصاقه هكذا، كنحاول ناخذ ال point ديالنا، الرشمه ديالنا كيفاش بغيتها تكون. انايا غنبازي على هذا اللون، هو اللي غيكون عندي كثير، ياك؟ غتكون بحال هكذا، جوج هكذا مائلين بزاف على هذا الشكل، وجوج غيجيو بحال هكا حتى هما نفس اللون اللي هو argenté هكذا، ووحده غتكون في ال point. اذا انا اشنو غادي ندير؟ غنحاول ناخذ هادي اللي في اليسار، هي اللي غتحط لي على les points، les points، les points، les points، les points، نحطها، نكون عارفه la base ديالي كامل عاد نخدم. اذا غنجيب هاد اللون هذا هكا، هذا شي شوية قد هكا، ما تكونش كثيره، ونجيبها على بحال هكا. هاد الميلان اللي انا خديت هنا هو اللي نمشي عليه. بنفس الطريقة جيت انا نخدم لكم هادي مع هادي باش تعرفوني اشنو درت. نتي تقدري تخدمي كلشي في دقه واحده. اختي، هادي علاش خديتي هادي الصغيره؟ ها هي، خدي الكبيرة ديالك، كتبقى لك حياتك كاملة وانت تضرب. انا كتب لي انا في هذاك شويه. شي نقيطه كيما محطوطه، هادي خاصني نحط هادي حتى هي مايلة على هاد الشكل، شي بحال هكا، غادا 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 حتى الاخر. نجيب نفس الطريقة تاني هكذا، هادي خاصها تكون حيت دابا ملي خديت هادي وخديت هادي وخديت هادي وخديت هادي، انا خديت المسافات، غنعرف راسي انني ما غاديش نغلط، حيت المسافة ما بين الاولى والثانية والثالثه. انا دابا غنخدم لكم غير هاد الجوج، وانتم استمروا قفطان كامل حتى الاخر. اذا غنجي هادي بنفس الطريقه، ما نجيبهاش بحال هكا، خاصني نجيبها بحالها، هادي ميله هنا والاخرى حتى هي ميله هنا، بنفس ال rythme، بنفس المقياس اللي عندي من الخط للعقيقه، نفس المقياس اللي عندي من الخط للعقيقه. اذا ثاني ندوز الاخرى، شي خط ما ديروش بزاف للصغر، غير شوية باش الا خطاتو تقدري تديكالي هكا ولا هكا. نجي ثاني بحال هكذا، فاهمين؟ اذا غناخذ دابا اللون الاخر اللي هو argenté، تا هو بنفس الطريقة هكذا، نحاول نفس فين غادي هادي بحال هكا، الاخرى تمشي بحال هكذا. شي نجي اخرى بحال هكا، هكذا، ونجي ناخذ الراس ديالها، ياخذ ليا عمودي يكون طالع الفوق، فاهمين؟ اذا هذه كتبقى لينا واحد ربع ساعة maximum، كتشد مزيان، عاد ديك الساعة نقدر نوثقها بالخيط. اذا انا حتى كنكمل داكشي كامل اللي بغيت باش ما نبقاش نوقف. نفس الشكل تاني هنا، نجيب الاخرى هكذا، شي حاجة جاتني هكا غالطه نحاول ندفعها ونجرها. ما كتخرجش اللصقه للثوب لتحت؟ لا، ما كتخرجش حيت ديري غير شويه، ما كطرناش، الا كطرتي غتخرج لك، فهمتي؟ شوية انت خفتي راسك تكثري، تقدري ديري واحد الورقة لداخل، تقدري، حيت حنا دايرينها ما ديريش بزاف. نحاول نقربها، بانت لي عوجه نقادها. اذا هاد الشكل هذا هو المسافة اللي غتكون لينا، شي كون خدينا 6 غتجينا هنا، كون خدينا 4 غتجينا هنا. بغيت نجيب وحده ما بين هادي وهادي، نقدر انايا بغيت جاني خاوي نقدر ندير موديل اخر. شنو ندير؟ نقدر ندير تاني هكا هكذا وندير غير 3 هنا، عمر بهم 3، شي يكون لي تاني بحال هادشي، تاني غيجي شكل تاني زوين، 5 3 5 3 5 3 إلى آخر. البنات، نحاولوا نوثقوا تدريجيا هاد العقيقات، غنستمروا. بنفس الطريقة غنحاولوا نخدموا شكل اخر، يعني غنديروا 3 العقيقات كما كتشاهدوا معنا، يعني باش نحاولوا نعمروا الثوق ديالنا. نتوما كيبقى الاختيار ديالكم على حسب المسافة اللي بغيتو البنات. اذا غتستمروا معنا، من بعد غنوريكم الطريقة ديال كيفاش غادي نوثقوا تلصاق هاد الاحجار. نحاولوا ناخذوا 30 دقيقة باش تنشف لينا هاد اللصاقه، يعني نتاكدوا بان اللصاقه نشفت. نحاولوا نوريكم الطريقة كيفاش غادي نحاولوا ناخذوا الخيط ديال النيلو. اذا الخيط ديال النيلو البنات ضروري تخدم في هاد الاحجار هادو، حيت هاد الاحجار كتكون الجوانب ديالها حادة بالنسبة للخيط، يقدر يتقطع في اي لحظة. اذا ضروري تاكدوا على خيط النيلو. انا غادي نوري لكم في بداية هاد الخياطة. اذا غنبقى مستمرة نكمل الشكل ديالي كامل البنات. انا غنحاول نخدم غير نص الثوق، ومن بعد نتوما غتستمروا في الثوق كامل. اذا البنات من بعد ما لصقت لينا البياسه ديالنا كاملة، حاولنا شفنا تدريجيا. نتوما لكم اختيار في نص الثوق او لا ثوق حتى للاخر. غنحاول نخدموا معكم بعض من الاحجار، الطريقة كيفاش غادي نلصقوها. اذا حاولنا قبطنا الخيط اللي هو خيط النيلو كما كتشاهدوا معنا، خديته على 2 خيوط، وغنحاول نوثق العقدة هاد ال point ديال هاد العقيقة اللي كتبان لكم. اذا هاد العقيقة البنات عندها 4 ديال les points، غنحاول ندور بهم كاملين كما كتشاهدوا. العقيقة اللي هي هادي، اول عقيقة هي هادي. انا غنجي عندك نحاول هادي بحال هكا، ونجي نخشي اقرب point ليها هي هادي. غنجيب هادي بحال هكذا، نحاول نخشي من تحت من هنا. الغرض عندي الخيط ما يبانش ليا، ونجي نقلب على ال point اللي هي قريبه. الا جيت هنا لا، نجي نقرب حداها هنا حداها. انا الغرض عندي الخيط ما يبانش. ندير ثاني بحال هكا، ونبقى دائما نرد البال الخيط باش ما يتخبلش ليا. نجي ثاني لهاد ال point نقابل مع ال point اللي قريبه ليها، ها هي. الوقت اللي كنخشي هاد الخيط هذا كنخشي في اسفل الثوب، اسفل الثوب. علاش اسفل الثوب؟ ما يبانش ليا. الوقت كنخشي في اسفل الثوب كنقرب إن point اللي قريبه ليا. اذا ال point اللي قريبه ليا هي هادي. مزيان بلا ما تقطع الخيط. هاك لا ما كنقطعش هكذا حتى كنكمل الرشمه كاملة، عاد ممكن نقطع. كانت قريبه ليا الرشمه الاخرى كنتحول ليها، ما كانش كنضطر ن contrôler الخيط. اذا هاد ال point هادي اللي عندي هنا غنجي حتى هي من ال point حتى ال point، ضروري من العين حتى العين ندير ليها بحال هكذا. وفين ما نخرج نحاول ندير هكذا، نخشي في الثوب، ضروري في الثوب، نخشي في الثوب ونقلب على ال point اللي قريبه ليا هي هادي. اذا انايا كل عقيقة خاص يدخلوا فيها 4 ديال العيون. نجي هكا ما ندوز هادي حتى ن contrôler هادي ان العيون كلهم عامرين، عاد ممكن نعاود تاني نخشي في نفس ال point ونجي نقرب العقيقة اللي قريبه ليها هي هادي. ها هي شفتيها، نجي تاني ها. انا الغرض عندي ما يبانش ليا الخيط ما بين العقيقة والعقيقه. نجي تاني هكذا. اذا درت الاولى، درت الثانية، درت الثالثة، غنكمل هاد الاخرين اللي باقيين ليا، ومن بعد غنخليك مستمرة تكملي هذوك اللي عندك كامل. ضروري نخشي هنا في الثوب، ضروري نخشي في الثوب. وقت نخشي في الثوب نقلب على ال point اللي غنخشي فيها هادي. شي الدور ديال اللصقه، الدور ديال اللصقه كيسهل عليك الخدمة، كيسهل عليك الخدمة، حيت كون درتي بلا لصقه ما غاديش يطيحوا لك كما بغيتي. ضروري حتى كتمونطي وتسالي كتلقاي ان العيون الحجر م décalé، كتلقاي هذه دايرة رشمه ماشي بحال رشمه. اذا كنجي تاني بحال هكا كنشوف انني درت كلشي، ونتاكد ان هاد العين فيها 2 خيوط، هذه فيها 2 خيوط، كذلك هذه فيها 2 خيوط، هذه فيها 2 خيوط. ما نقطعش الخيط حتى ن contrôler ان دزت عليهم كاملين. اذا باقي لي اخر عوينه هي هذه هكذا. من بعد كنخشي في اسفل الثوب هنا. الوقت اللي كنخشي في اسفل الثوب تيبان لي لا خيط لا والو، كنقلب كلشي ياك، وكنجي تحت العقيقة كنخشي 2 ضربات، نخشي البرة الاولى كذلك المرة الثانية، ونحاولوا نعقدوا الخيط ديالنا كما كتلاحظوا البنات. كما سبق لينا وريناكم الطريقة ديال المسافة ديال العقيق، وكذلك كيفاش لصقنا العقيق، وكذلك كيفاش وثقنا. نتمنى الدرس البنات يكون في متناول البنات كاملين. كما لاحظتوا معنا شاركنا مع احد المستفيدات ديال القسم. اذا البنات الى درس مقبل ان شاء الله مع قناتي قناتكم البلدي. يلا البنات اعانكم الله. هذا هو الشكل ديالنا.